يمكنكم متابعة برامج وأخبار قناة النهار أول قناة إخبارية في الجزائر على موقعنا على اليوتيوب، كما يمكنكم التفاعل معنا من خلال تسجيل تعليقاتكم على كل الأحداث الحصرية التي ينقلها تلفزيون النهار. كل يوم سبت فقرة احنا في احنا. اليوم فقرة احنا في احنا تعالج مشكل أو أطروحة أو جدلية الجزائري وعالم الشغل. كيفاش يتعامل الجزائري مع العمل، مع الوظيفة، مع عمل الشغل، شحال يعمل الجزائري من ساعة في اليوم. البعض يقول أنه الجزائري لا يعمل في أقصى تقدير أكثر من 6 أو 7 ساعات. العمل الجزائري في الإرادة، الكثير من الأسئلة. أمل عباس اقتربت من هذه الجدلية، الجزائري والعمل وعالم الشغل، في ذكرى عيد العمال العالمي، وأعدت لنا هذا الروبورتاج احنا في احنا. احنا فحنا راح تتناول هذه المرة وضعية العمل والعمل الجزائري. سيدة رانا جايين هنا نعاوزوا على خدمة الغالب باش نعاونوا بها جوابين، دفعنا دوسيات، دفعنا في بيرو مانداب، دفعنا في كل شيء والو. العامل الجزائري بكري كان يخدم والسنديكا اللي فشاتو خدام يرفوا ليه المدير، السنديكا دافع عليه. طبعا الحال حنا كي يعطينا واحد يقدمنا كممثلين نتكلم باسمه. ماشي ماشي فنيا نخلص مليح يخدم الاخت، ولا انا دوك انا يديني نبدا نخدم من 8 ل 4 ويمد لي 2 ملايين هكذا تسمى شغل. انا ما يخلصنيش مليح ما نخدملوش مليح، انت فنيان كيما متفنينو كاع. الجزائري يكون هنا فنيان كاع كيروح ليترونجي يخدم. يحبوا الحطه، يحبوا لا كلاس، يحبوا البيروات، دراهم يدخلوا وحدهم هكذا. الخدمه كاينه مي هما ما يحبوش يخدموا. 11% هي نسبة البطالة في الجزائر، فمعظم الشباب راهم يشكوا باللي ما عندهمش خدمة، وراهم يشوفوا أن الدولة هي اللي ماهيش تلتا بهم وما راهيش توفر لهم لي بوست اللي يسحقوها. بديت عبره دوك كاين بزاف اللي يكملوا قرايتهم وكلش ما صابوش خدمه. نعرف واحد كمل دار ماجستير ثاني كنجح الله يبارك عليه او يخدم اجو سيكوريتي، شغل كيف اللي يقرا واللي ما قراش اللي ربي سلام ميم شوز اختي. شباب من المدرسة الوطنية المتعددة التقنيات أسسوا مؤسسة سموها إيكوموف باش يحضروا روحهم للمجال المهني قبل الوقت. إيكوموف هادية سيت اون جون انتربريز كرياوها لي ستوديون تاع ليكول ناسيونال بوليتكنيك وين راكم هنايا معنا. فيها ابوبخي اون فادير 35 ممبر. 35 membres dans les différentes spécialités. L'entreprise est constituée de plusieurs départements. La société est un Smena EcoMove parce que éco, ça veut dire tout ce qui est écologie. L'entreprise fabrique des produits écologiques. Darlene qui montre comme déjà développement durable et énergie renouvelable. Move, c'est mouvement. هذه أول فرصة طاحت لي باش نكون بي دي جي تاع لونتربريز. خدمنا depuis le début. On a travaillé, chacun il donne ses idées, chacun il faisait pas, il partageait ses opinions avec nous. Le but تاعي pour l'instant c'est هذيك l'entreprise اللي كريناها تكمل. كان يقول أنه بعض العمال تاع دوك ما راهمش يخدموا كما يلزم، خاصة في الإدارات الجزائرية من يجوا ما يديروا والو، وتبرير الغيابات بلا مالادي الغير صادقة حدث ولا حرج، وفوق هذا يخرج قبل الوقت. لونتوراج المحيط اللي يكون فيه، إلا كانت خدام واحد يخدم في وسط 10 ما يخدموش امبوسيبل يخدم هذاك الآخر. يعني القطاع الصناعي هذا ما نقدرش نقول الناس ما تخدمش، هذوك في الوظيفة ولا في البلدية ولا في الولاية، بالك نشوف واحد جايز يدور وواحد يخدم. أنا شفت في البلديات والناس تخدم قيس 3 ولا 4 من الناس وواحد يدور. هذا ما يجعلش أن نعمم. مؤسسة إيكوموف لها عدة أقسام وكل قسم عنده مسؤول عليه، والهدف من هذا كامل ينظموا العمل ديالهم ويحققوا طموحاتهم في عالم الشغل. الجروب هذا عنده 9 عنده لو ديليغي، شغل الديليغي دو جروب اللي يدير شغل هو اللي يستكلف بكاع الصوالح. لو برينسيپ اي دو ترانسفورمي لينيرجي mécanique en marchant en énergie électrique sans en utilisant des différents composants électroniques. شغل حنايا نديروا لو ليان بين ليكستير تاع لونتربريز، c'est-à-dire les entreprises الاخرين مع notre petite start-up.
سي نو حنايا اللي نقدروا اون تيرم دو ميديا اون تيرم دو ريبريزونتون كي ما يكونش لو دي جي ولا لو بي دي جي تاعنا سي نو كي دوافو C'est nous qui doivent représenter l'entreprise. Chaque département a des tâches. Donc نتبعوهم نشوفوا كل واحد وين وصل sur le taux d'avancement تاع chaque département. ومن بعد هذاك شغل لازم تكون كومونيكاسيون ما بين كاع لي ديبارتمون كل واحد يقول للاخر وين واصل. Il faut savoir que notre entreprise donne de l'importance au bien-être de ses utilisateurs, à ses employés. C'est-à-dire notre but c'est l'innovation, oui, mais pas au détriment de ses utilisateurs. On a mis des normes de sécurité, par exemple, on s'est limité à ne pas dépasser une tension seuil du courant dangereux qui est de 36 volts. Là, notre produit ne dépasse pas 5 volts. لازم يكون على بالنا بلي Ecomov est une entreprise, est une société par action. Donc بالأسهم. Donc le rôle de finance, c'est de gérer les actions, déterminer le coût de l'action. Le département marketing de l'entreprise a un rôle très important. Il est chargé de faire l'étude de marché à travers un questionnaire où les résultats de l'étude de marché nous révèlent d'une part où est le marché ديالنا احنا évoluer فيه وشنو هو les clients ciblés et d'autre part est-ce que la solution à travers le produit ديالنا va répondre à leurs attentes et à leurs besoins en l'exploitant. اليوم عندنا تحدي on essaie de le réaliser كي يكمل هذا التحدي on va trouver un autre défi تحدي واحد اخر on va le surmonter. الجزائر تملك أكثر من 75% من الشباب، لو كان يستغلوهم في ميدان العمل راح يتطوروا في كل المجالات، وبالمقابل لازم يكون العامل الجزائري يحب واش راهو يخدم ويتحلى بالانضباط والجدية. أعجبك الفيديو؟ سجل تعليقك وموقفك أسفل الصفحة.